نايمة ممدوح. الله ينعم عليكي، صار الشاي؟ ايه جاهز. لا البس بيجامتي واجي لك. حبيبي لا تطول، هلا بيبرد الشاي. الو نعم. اهلين سوسن. الحمد لله ماشي الحال، شلونك انتي؟ ولا شيء، قاعدين عم نشرب شاي. لا ايوه شو انسى؟ معقولة انسى اجي على هيك مناسبة؟ اي ساعة لازم اجي؟ okay الساعة 8 يعني. طيب بدي اقول لك سوسن، اذا بدك بجي قبل بوقت مشان ساعدك. والله جايبين اكل جاهز يعني؟ طيب طيب okay. لا لا خلص اكيد. ماشي حبيبتي، الله معك. شو مين كان على التليفون؟ اختي سوسن. خير شو في؟ لا ما في شيء، بس عم تذكرني بالموعد تبع اليوم. انو موعد؟ شو انو موعد؟ شو نسيت انهم عاملين حفلة مطنطنه ليلة عندهم بالفيلا؟ ليش ناوية تروحي؟ اسمعوا على الحكي، طبعا بدنا نروح. ليش حضرتك عندك رأي تاني؟ يا سهام يا حبيبتي، لا رأي تاني ولا تالت، أنا بكل بساطة هالحفلات ما بحبها. ها وليش بقى؟ لأنه هاي الحفلات للناس اللي فوق، ونحن مو من مستواهم، في هوة كبيرة بيننا وبينهم صعب نتجاوزها. ممدوح الله يخليك لا تفلسف لي الأمور. لك يا سهام حلك تفهمي علي، أنا هي الأجواء المصطنعة ما بطيقها، اتيكيت مبالغ فيه، مظاهر خداعة، هذا اللي بيحكي لي بالملايين وهذا اللي بيحكي بالمليارات، هذا اللي حاطط بتمه pipe وهذا اللي عم يشفط بالغليون والسيجار، هي اللي لابست لي مانطو فرو وحاطه برقبتها عقد الماس، وشي لابس لي ساعة ذهب. بقى وين بدنا نروح بين هالناس نحن وين؟ صدقيني وجودنا بيناتهم رح يطلع نشاز. شوف ممدوح، بجوز تكون وجهة نظرك صحيحة، بس لا تنسى انه سوسن اختي الكبيرة وعبد الغني بيك عادي، لكن قلت ايه وان قلت لا. والجماعة عاملين حفلة بمناسبة رجعتهم من الغربة من كندا، بقى ليش لحتى ما نروح؟ ليش لحتى ما نقوم بالواجب؟ لا ومنشان شو؟ مشان حضرتك ما تحس بالدونية قدام باقي المدعوين. دونية؟ هلا هذا اللي فهمتيه من حكيي؟ سهام يكون بعلمك أنا بعمري ما حسيت بالدونية لا قدام عديلي ولا غيره. ليش؟ لأني واثق من نفسي. اي نعم نحن ما معنا مصاري كتير، بس على القليلة أنا معي ماجستير بعلم الاجتماع، وهي الشهادة بتخليني أعتز فيها وأرفع راسي. طيب طالما عندك كل هاي الثقة بالنفس، ليش لحتى ما نروح نعمل واجبنا؟ ما بعرف شو بدي اقول لك. طيب خلص مثل ما بدك، ما نروح. فوتي لجوا جهزي لي شي طقم مرتب خرج هيك حفلة. طقم مرتب؟ يلي بيسمعك بيقول عندك شي 20 طقم شي 40 جرافة. هلا رح تفقسي علي بطل روحها؟ لا خلص رح نقي لك طقم على ذوقي. اهلا اهلا وسهلا بالاموره، اهلين وسهلين. جيني بتتعامل معنا بالدعايات. يا اهلا وسهلا ومرحبا، تفضلي. تفضلي. اهلا اهلين اهلين، شلونك؟ يا اهلا وسهلا. اهلين ممدوح، اهلا وسهلا، الله يسلمك. اهلا وسهلا مرحبا، شلونك حبيبي؟ تمام. اشتقنا لك. يسعدك العافية. تسلم لي، بدي تزورنا هنيك ان شاء الله. يا اهلين اهلين حبيبي. كيفك سهري، شو اخبارك؟ الله يسلمك يا رب. يا اهلين، تفضل تفضل. اهلا وسهلا مرحبا. اهلين. اهلا استاذ عبد الناصر، شلون الصحة؟ يا اهلين وسهلين. اهلين اهلين مدام رحاب، يا اهلين وسهلين. اهلا وسهلا مرحبا. اهلا وسهلا. اهلا استاذ عبد الرحمن، شلون الصحة؟ يا ميت مرحبا، يا اهلين وسهلين، عاش من شافك. اهلين مدام، شلون الصحة؟ يا ميت مرحبا. اهلا اهلين عبد الجبار بيك، اهلين وسهلين، يا ميت مرحبا. اهلا وسهلا ومرحبا، يا اهلين عيوني. اهلا وسهلا، تفضلوا تفضلوا تفضلوا، يا ميت مرحبا. اهلين وسهلين. اسعدتم مساء واهلا وسهلا بجميع مدعوي عبد الغني بيك. طبعا حان الوقت لنبقى ونستمتع معا بلقاء المطرب المتألق المطرب الفنان نورس نادر وفرقته الموسيقية بقيادة الفنان شادي جارود. يا جماعة، تفضلوا على البوفيه. لو سمحت تفضل. يا اهلا وسهلا ومرحبا فيك. اهلا فيك. مرحبا. اهلا اهلا. اهلا وسهلا، بعرفك على عديلي الاستاذ ممدوح. شرفنا استاذ ممدوح. اهلا وسهلا. نصوح بيك تلتوعه، رجل اعمال. مساء الخير. مساء النور، اهلا وسهلا. ويا ترى حضرتك شو بتشتغل؟ معي ماجستير بعلم الاجتماع، وحاليا موظف في وزارة الشؤون الاجتماعية والعمل. اسمع مني واشتغل مع عديلك بالتجارة، وبلا لك هالوظيفه من عين اصلها. مو هيك والله؟ خوش انا عرضت عليه هالفكرة، بس ما بعرف ليش ما كان يقتنع مني. سيدي معه بيقتنع، لانه بيني وبينك الوظائف الحكومية ما لها مستقبل. بيجوز، بس انا ما بحب اشتغل شغله بعيدة عن اختصاصي. اسمح لي اقول لك انه كلامك مو صحيح يا استاذ ممدوح، لانه الواحد بهالايام بده يلحق القرش وين ما كان. اصلا مين عاد اشتغل باختصاصه؟ فهموا له المنظوم، قال يا كحلة من تمك احلى. سيدي كل واحد عقله براسه وبيعرف خلاصه. قولتك. ايه يا اخي عبد الغني، سمعت انك ناوي تعمل استثمارات هون بالبلد، صحيح هالكلام ولا حكي عدوين؟ يا سيدي صحيح، والحقيقة الأجواء العامة بالبلد عنا مشجعة كتير، وخرج الواحد يفتح فيها مشاريع جديدة. يعني على سبيل المثال هي صار عنا مصارف خاصة وبورصة وأسهم وقوانين مشجعة، طبعا هذا كله غير التسهيلات اللي عم تقدمها الدولة لجذب الاستثمارات ورؤوس الأموال. يا سيدي أنا بتصور أنه رجعتك للبلد مكسب كبير للاقتصاد الوطني. الله يخليك يا سيدي، يعني شو بيقولوا الواحد؟ لك يا أخي بتضل بلدنا أولى فينا وحبيبتنا، ونحن بدنا نخدم. على فكرة بمخطط الدعاية والإعلان تبع شركتنا في كذا دعاية بتاخذ العقل، بس أنا حاجز لك أحلى وحدة فيهم لأنه في توصية خاصة من عبد الغني بيك. طيب وشو هي الدعاية؟ لا اتركيها مفاجأة. طيب شكرا كثير. عفوا عديل، يا ترى بأي مجال ناوي تستثمر أموالك؟ أنت شو رأيك؟ رأيي أي مجال كان بس يخدم البلد. مثل شو؟ مثلا مشروع زراعي ضخم أو لا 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 لا، شو مشروع زراعي؟ ما أحلانا على آخر هالزمن عم نشتغل بالزراعة ونصير فلح. عفوا ليش، شو المانع؟ يا سيدي في 100 مانع، وأهم شيء إنه دورة رأس المال بالزراعة بطيئة كتير ومملة، يعني بدك تنتظر شي 5 سنين زمان لحتى تبلش تاخذ مردود. مو هيك عبد الغني بيك؟ يا سيدي مزبوط، هذا بالإضافة لأنه أنا شخصيا ما بحب المشاريع الكلاسيكية، بدي مشروع يكون جديد وما حدا فكر فيه، يعني يعمل صرعة بالبلد. ممكن تفتح مصانع نسيج أو مصانع معدات زراعية. عفوا عديل، هالأمور كلياتها بعيدة عن اهتماماتي. هو صحيح أنا عم فكر بالصناعة، بس بدي أعمل شغلة أرقى، صرعة تكتسح السوق كسح. وبصراحة يعني حابب انفرد بالسوق لحالي، لأني ما بحب حدا ينافسني، هيك طبعي. معناها في بذهنك شيء؟ إيه طبعا في يا سيدي، في بالي مشروع خيلة خيلة تماما، بس هلأ ما رح أقدر أحكي عنه لأني عم أطبخه على نار هادية. على كل حال يعني بتضل هالبلد بلدنا وهي أولى فينا، ونحن يا أخي بس بدنا نخدم. وشو هالمشروع الخيلة بقى؟ يلي فهمته من جوزي انه ناوي يعمل معمل ضخم لانتاج اللياف. عن جد عم تحكي يعني لياف الجلي؟ مو بس لياف الجلي، معمل من جميعه، لياف جلي، لياف حمام، مماسح غبرة، يعني من هالاشياء هي. بس في معامل كتير لهيك شغلات. صحيح، بس معملنا غير شكل، لانه نوعية المادة يلي رح نشتغل فيها جديدة، ونحن اول ناس رح ندخل وكالة هالمادة على البلد. وبصراحة جوزي عمل العمايل مع الشركات الأجنبية لحتى أخذ وكالة هالمادة بالشرق الأوسط. ايه معناها الليافة اللي رح تطلع من معملكم كتير غالية. لا، لأنه السعر رح يكون مدروس كتير. جوزي دارس المشروع من كل جوانبه، ودارس كمان جدوى الاقتصادية. ايه الله يوفقكم يا رب. وامتى ناوي تقلع بمشروعك الجديد؟ يعني بدك تقول خلال شهر بالكتير، بس طبعا ناوي اعمل حملة اعلانية ضخمة بالاول حتى روج للسلعة بشكل مثالي. يا سيدي هذا عين العقل. الحقيقة أنا عم أفكر أعمل أكبر معمل شيبس بالشرق الأوسط. يعني عليك يا أستاذ هاشم، هذا أحلى مشروع. لا وبالصدفة شفت خط إنتاج جديد بفرنسا كله على الكمبيوتر، وما بده غير 4-5 عمال حتى يشغلوه. وإن شاء الله إنتاجه منيح. يعني قديش بيطرح يوميا بالسوق؟ 50,000 كيس بطاطا باليوم الواحد. ممتاز جدا. شو رأيك تشاركني بالمشروع؟ الحقيقة أنا ما بقدر يا هاشم بيك، لأني بصراحة ما بحب أشتغل بغير اختصاصي. أنا صرت ملك السوق بإنتاج المصاصات ومو حابب أشتغل شغلة غير شغلتي. هو من هالناحية معك حق، بس أنا بعكسك تماما. ها شلون يعني؟ يعني أنا قادر أحمل 20 بطيخة بإيد وحدة بنفس الوقت، منشان هيك أنا فايت بأكثر من مشروع استثماري. يعني غير معمل الشيبس أنا عندي شركة تأجير سيارات ووكالة أجهزة موبايل وشريك بمعمل مرتديلا، وعم أفكر إضافة لهالشي اشتري نص أسهم معمل البوظة للجميع. برافو عليك، فعلا إنك ديناميكي وابن هالعصر. طبعا ابن هالعصر، ابن مين بدي يكون لك أنا؟ هلا هيك الحكي صار؟ معمل لياف؟ سوسن هيك قالت لي. معقول عبد الغني يترك اشغاله ببلاد برا ويجي لهون مشان يفتح معمل لياف؟ بس سوسن عم تقول انه هي لياف غير شكل. شلون غير شكل؟ بتليف لحالها يعني؟ شو بتليف لحالها انت الثاني؟ في شي بليف لحاله؟ بس عم تقول انه المواد تبعها كتير جديدة، مدري سيليلوز، مدري سيليكوز، مدري ستيريوز، والله ما بعرف شو قالت لي. كل شي توقعته من هالزلمه الا انه يعمل معمل لياف. لياف؟ اسمعوني منيح يا شباب، ليفتنا لازم تكتسح السوق، لذلك بدي حملة إعلانية ضخمة كتير. بدي الناس كيف ما راحت وكيف ما اجت تلاقي صورة ليفتنا بوشها. يعني لازم الناس تنام على ليفتنا وتفيق على ليفتنا، ولهالسبب لازم نكتر دعايات بالإذاعات ومحطات ال FM والمحطات الفضائية. ودعاية ليفتنا لازم تطلع بنص المسلسل، بنص الأخبار إذا استطعنا، وحتى إذا قدرنا نطالعها بالنشرة الجوية أنا ما عندي مانع. يعني بالمختصر بدي ليفتنا تكون حديث البلد، حديث البلد بأكمله. حدا عنده استفسار شيء؟ أستاذ عبد الغني، قديش بدنا نخصص ميزانية للحملة الإعلانية؟ ما في رقم محدد، الميزانية مفتوحة، 10 ملايين، 20 مليون مو مشكلة، يعني بتضل هالبلد بلدنا وهي أولى فينا ونحن بس بدنا نخدم. على كل حال أنت قدم لي الدراسة الإعلانية وأنا بخصص لك الميزانية المطلوبة. عفوا أستاذ، مو المفروض فينا أنه نعمل حملة دعائية لكل منتجات الشركة؟ يعني أنا قصدي أنه ما نحصر نشاطنا الإعلاني بالليفة وبس. برافو عليكي، سؤال وجيه كتير. أنا بتصور اسم الشركة رح يلمع ويضرب بالبلد من خلال هالليفة هي، وهالليفة رح ترفع راس شركتنا لفوق، لأنها رح تكون عنوان لإنتاجنا العالي الجودة. ومتى ما ضربت الليفة معنا بالسوق ساعتها منفكر بحملات إعلانية مشابهة لمساحات البلور، أكياس التفريك، المماسح، الفراشي. لا تستعجلي يا أنسة بدور، كل شيء بوقته حلو. بقى خلونا هلأ بالليفة وخلينا نحصر تفكيرنا بنجاحها، وبعدين منفكر بباقي المنتجات. ما بعرف في حدا عنده شي سؤال أو استفسار؟ يعطيكم العافية، انتهى الاجتماع. حمامك وتعيش أحلى أيامك. خلي ليفتنا قدامك. شلون لقيت لي الدعاية معلم؟ عظيمة جدا، ممتازة كثير، الله يعطيكم العافية. أصبح وينك؟ الله يرضى عليك، خذ هالشريط اللي بيتكان بإيدك وانزل على التلفزيون واحجز له وقت مناسب مشان عرضه. تأمر معلم، كم مرة بتحبوا تنعرض باليوم؟ هو بيني وبينك إذا انعرض 10 مرات باليوم مو مشكلة، وأهم شيء إنه ينعرض بنص المسلسل العربي وقبل الأخبار وبعدها، وإذا كان في إمكانية بنص الأخبار بكون ممنون كثير. حاضر معلم. دعايات الطرقات شو صار فيها؟ يا سيدي طرشنا البلد طرش بدعاية ليفتنا، وحطيناها بالطرقات العامة والطرقات الفرعية والملاعب والساحات والطرقات الخارجية، حتى أكشاك براق للتليفون طلصناها طلص. هذا بالإضافة إلى تواجد دعايتنا جنبا إلى جنب مع الشعارات الوطنية. عظيم كتير، لأنه مشروعنا بيني وبينك مشروع وطني من الطراز الأول. وشو بيقول الواحد؟ أخي بتضل بلدنا أولى فينا ونحن بس بدنا نخدم. طيب إعلانات الصحف؟ حجزنا صفحة كاملة بكل الجرايد والمجلات والنشرات اللي بتتوزع بالسوق، حتى الدومري معلم ما وفرناها. واستأجرنا 50 سيارة مغلقة وكتبنا عليها ليفتنا تغزو الأسواق، حتى تضل السيارات تلف ليل نهار بالشوارع لتلفت النظر. بتعرف يا معلم، إذا ما نضل على هالحالة 10 أيام رح نخلي ليفتنا تصرع الناس صرع. ما في مانع، هذا المطلوب، لأنه إذا الناس ما انصرعت بالسلعة ما بتفكر تشتريها منوب وبتدر لنا ظهرها. بقى الله يرضى عليك، خذ هالشريط ونزل على التلفزيون مشان نكسب الوقت. حاضر معلم. يمكن معي ناميات. آسف كثير أستاذ، ما بقدر أحط لك الدعاية غير 8 مرات باليوم. ايه لا هيك قليل كثير، يعني نحن كنا مفتكرين نحطها على الأقل 10 مرات. هو الأحب على قلبنا، بس معلش بدك تعذرنا لأنه في عنا شوية ضغط وما بنقدر نلبي طلبك. مثلا عنا دعاية لعلكة فاتنة 5 مرات باليوم، ودعاية ليفة ألمنيو صابرين 6 مرات، وعنا 9 دعايات صابون، و10 دعايات سوائل جلي، و20 دعاية بسكوت مصاص وشيبس. يعني مثل ما بتعرف ما شاء الله كان الإنتاج المحلي غزير كتير، وكلهم بدهم يعلنوا على القناة الأولى. بقى شو نساوي نحن بهالحالة؟ طيب ما في مشكلة، ماشي الحال. يا ريت تحجز لي بس بفترات حساسة. على عيني أستاذ، بس يعني أنا قصدي في عنا طريقة تانية للإعلان غير الدعاية. وشو هي؟ يا سيدي بإمكانكم تحجزوا أحد البرامج الناجحة وتحطوها برعايتكم، قصدي برعاية الليفة تبعكم. فكرة معقولة كثير. طيب في عندكم برامج فاضية؟ والله أنا ما بعرف، يا ريت تسأل الإدارة بهالخصوص. طيب ماشي، هدول رح اتركهم عندك. شكرا. الله معك. إذا كنت حابب تحرك تمك وتعلق، أنت أكبر قدر، مالك إلا علكة فاتنة. وإذا بدك تعطر تمك وتنظف أسنانك، أنت أكبر قدر، مالك إلا علكة فاتنة. علكة فاتنة شو طيبة، علكة فاتنة ما ألذ. تريك تراك تراك تريك، تابعنا حتى نفرجيك. تريك تراك تراك تريك، تابعنا حتى نفرجيك. لك واخرتها امتى بده يبدا هالمسلسل؟ انطوش راسي من هالدعايات. هلا وقته، ما بظن يتاخر اكثر من هيك لانه صار طالع شي 20 دعاية. ها طلعت المذيعه. اعزائي المشاهدين، اسعد الله اوقاتكم. نبقى بعد قليل مع الحلقة الأخيرة من المسلسل المحلي رجال حول الزعيم، وهو يقدم برعاية علكة فاتنة، ثم نلتقي مع البرنامج الثقافي قصة الحضارة ونظرة إلى التراث، وهو يقدم برعاية لفتنا وبس، ثم نلتقي مع ندوة حوار الشرق والغرب التي تقدم برعاية مصاص المحبة. أتمنى لكم أن تمصوا عفوا أن تمضوا أوقاتا طيبة برفقتنا. اللي بيه على غير محطة. لك ليش ما بدك تشوف المسلسل؟ طالما المسلسل برعاية علكة ما بدي اشوفه. مثل ما بدك، لوين اقلب لك اياه؟ ما بتفرق، حطي على اي محطة بس ما يكون فيها دعايات. كي والله هي صعبة شوي، ما في محطة ما بتحط دعايات. اصبح احسن شيء قوم حط راسي ونام. يلا تصبحي على خير. انت من اهله؟ لا ماما، نستناه ونتعشى سوا. طمني يا أنطوان، شو أخبار البورصة؟ شو الحكي، متأكد؟ أسهم الليفة عم تطلع؟ إيه كتير منيح. يعني بقديش صار السهم؟ حلو كتير. لا لا، بالوقت الحاضر لا تطرح شي للبيع. ايه بكير شوي. طيب ماشي الحال. وشو أخبار باقي الأسهم؟ يعني مثلا سهم علكة فاتنة بقديش صار؟ عظيم جدا. طيب وينك؟ شو الأسهم يلي نازلة؟ أسهم البسكوت؟ لا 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 تشتري شيء هلا، بس خليك على اتصال معي الله يرضى عليك يا أنطوان. ايه وخبرني على حركة البورصة أول بأول. ايه وهو كذلك. الله معك. الله يسلمك حبيبي أنطوان، مع السلامة. آنسة مايا، اطلبي لي اجتماع عاجل لمجلس الإدارة الله يرضى عليكي. ايه بسرعة. إذا كنت حابب تحرك تمك وتعلق، أنت أكبر قدر، مالك إلا علكة فاتنة. وإذا بدك تعطر تمك وتنظف أسنانك، أنت أكبر قدر، مالك إلا علكة فاتنة. علكة فاتنة شو طيبة، علكة فاتنة ما ألذ. أما الآن أعزائي المشاهدين، نبقى مع أسعار الأسهم في البورصة المحلية. سهم شركة ليفتنا 857 ليرة سوري، سهم شركة علكة فاتنة 460 ليرة سوري، سهم الشركة الوطنية للبوالين والزميرات 340 ليرة سوري، سهم سيفة الألمنيوم صابرين 540 ليرة سوري، سهم المؤسسة الوطنية للبسكويت 412 ليرة سوري، سهم شركة المصاص والسكاكر المتحدة 518 ليرة سوري، سهم مبيد الصراصير صاعق ماحق 525 ليرة سوري. ممدوح، انت ليش ما بتشتري شوية اسهم بهالمصاري اللي معك؟ اسهم؟ وانا شو بفهمني بهالشغلة؟ يعني اللي بيشتغلوا بالبورصة كثير بيفهموا فيها، هيك لاقي لك شي شركة قوية واشتري اسهم منها. ماشي ماشي، فكر بالموضوع. وقد بلغ حجم التداول لهذا اليوم 580,460,000 ليرة سورية. أما عن حركة المؤشرات، فقد ارتفع اليوم مؤشر عبد الغني جونز وهبط مؤشر العلكة، فيما ثبت مؤشر كلينكو. ولإلقاء مزيد من الأضواء على حركة الأسواق المحلية، معنا على الخط السيد فهد الطحميش، الخبير والمحلل الاقتصادي. يعطيك العافية أستاذ طحميش. الله يعافيك، أهلا وسهلا. أستاذ، يا ريت تعطينا فكرة عن حركة البورصة لهذا اليوم، وشو بتنصح الأخوة المستثمرين يلي حابين يشغلوا مصرياتهم بالبورصة؟ الحقيقة شهدت البورصة اليوم حركة معقولة قياسا إلى اليومين السابقين، وفي اعتقادي أن العطلة الأسبوعية للبورصة في بعض الدول المجاورة أدت إلى نشاط متزايد في بورصتنا المحلية. وقد شهد قطاع صناعة مواد التنظيف تقدما ملحوظا على حساب قطاع صناعة المعجنات والسكاكير، بينما حافظ قطاع إنتاج البوالين والنفيخات والزميرات وألعاب الأطفال على التقدم اللي أحرزه من يومين وجاي. طيب، شو بتتوقع أستاذ للأيام القليلة المقبلة؟ أنا أتوقع أن يهبط مؤشر عبد الغني جونز المتعلق بالليف هبوطا طفيفا، لأنه ستجري في السوق عمليات جني أرباح، ولكنه قد يعاود الارتفاع في الأسبوع المقبل. وأتوقع أيضا أن يستمر مؤشر العلكة في الهبوط نتيجة الركود الاقتصادي الواضح في سوق العلكة، إلا إذا أبرمت اتفاقيات لتصدير هذه المادة إلى الخارج. وشو بتنصح المستثمرين؟ لا أستطيع أن أقدم أي نصيحة، لأن حركة البورصة تحكمها جملة من المعطيات، وهناك دائما مفاجآت لا يمكن التنبؤ بها. المحلل الاقتصادي فهد الطحميش، شكرا لك. شكرا. ممدوح، شو رأيك تشتري أسهم بشركة عبد الغني؟ ليش بقى؟ لأنه جوز أختك يعني؟ لا يو، مو هيك القصد، بس أسهم الياف كثير عم ترتفع، يعني حرام إذا بتستفاد لك بشي قرشين. حتى لو كانت أسهمه عم ترتفع ما بدي اشتري من عنده. لك منين بدك تشتري؟ عم فكر اشتري أسهم بشي شركة من شركات سوائل الجلي، لأنه هدول كمان عم يربحوا ربح مو معقول. مثل ما بدك، أنا ما بتفرق معي، المهم بس هيك تتلحلح لك شوي لك شو بنا. لحظة لحظة، بقديش قلت لي صار سهم علكة فاتنة؟ شو هالحكي؟ يعني في احتمال ينزل أكثر من هيك؟ طيب وينك أنطوان؟ اشتري فورا 10,000. ايه، وإذا طلع بحدود 2% بيع فورا. فهمان شو عم اقول لك؟ لك ايه ايه بدون ما تخبرني وتضيع وقت. طيب اسهم المنظفات بقديش صار؟ اصبح كمان اشتري 10,000 سهم. وشو اخبار اسهمنا؟ عظيم كتير، لكن أنطوان قوي قلبك كتير وطرح 20,000 سهم للبيع. ايه اعمل مثل ما عم اقول لك ولا تناقشني يا اخي. يلا يلا أنطوان لا تضيع وقت وخبرني شو بصير معك اول باول. مع السلامة، يلا معك. طمني شو صار معك اليوم؟ نزلت على البورصة شيء؟ اي نزلت. اشتريت؟ اشتريت اسهم منظفات بحوالي 300,000 ليرة. برافو عليك، كثير منيح. شو قالوا لك هنيك؟ شو بدهم يقولوا يعني؟ يعني ممكن يغلى سهم المنظفات؟ ما حدا بيعرف، نحن وحظنا. ان شاء الله يا رب، يا رب يغلى، بركي هيك ننفرج شوي ونشم ريحة ربنا. بتعرفي يا سهام، أنا ماسك قلبي وحاسس حالي تورطت بشغلة ما بفهم فيها. يعني مو كان أحسن لو حطينا مصارينا بشي شغلة مضمونة أكثر من البورصة؟ هو من هي الناحية معك حق، بس يعني الراس مال الصغير ما بيعمل شيء بهي البلد. صحيح، وهذا اللي خلاني قوي قلبي وحط مصاريي بالبورصة. سيدي انت اتكل على الله وان شاء الله ما بيصيبنا غير نصيبنا. الله يجيب العواقب سليمة. طبعا مثل ما بتعرفوا كلكم نحن دخلنا عصر العولمة، ان قلنا ايه وان قلنا لا دخلناهم، ما حدا سمع علينا. يعني سواء كنا ضد العولمة او معها، هذا ما بيقدم ولا بيأخر، لانه الهيلمه العولمة صارت واقع مفروض على الكل، الكبير والصغير. وبعصر الهيلمه العولمة ما في مكان لمستثمر صغير او مؤسسة صغيرة او مصنع صغير. ليش؟ لانه صار هالعصر للاستثمارات الكبيرة وعصر اندماج الشركات، والشركات العملاقة هي بس يلي رح تستمر وتعيش، اما الشركات الصغيرة فرح تصف مع جنب. ونحن كمؤسسة استثمارية وطنية مليئة وقوية وإلها اسم كبير وراس مالها الضخم، المفروض ما يخفى عنا هيك شيء أبداً، ولازم نتوعى ونلزم الحذر. عم تحكي جواهر يا عبد الغني بيك، بس بالمقابل مؤسستنا ما عادت مؤسسة صغيرة، مؤسستنا صارت من المؤسسات العملاقة بالبلد، ويوم عن يوم عم ترتفع أسهمنا. لا ومو بس هيك معلمنا، نحن صرنا عم نأثر بالبورصة وعم نلعب بأسعارها وعم نضارب فيها على كيفنا. نحن اليوم ملوك السوق يا معلم بدون منازع، وما بتصور نتأثر بالسوق إذا كان في عولمة أو ما في عولمة. هو معك حق ها، لأنه وضعنا بالوقت الحاضر ما رح يتأثر، بس أنا عم بحكي عن المستقبل، ونحن لازم نفكر لقدام وما نثبت نظرنا على أرنبة أنفنا. طيب ممكن نعرف شو نظرتكم للمستقبل عبد الغني بيك؟ بالوقت الحاضر كل الشركات العملاقة عم تندمج مع بعضها لتأسيس مراكز قوى بالعالم كله، ونحن هون المفروض نمشي بنفس الخط. يعني فكرة الاندماج بتقوي المؤسسة وبتثبت رجليها بالسوق وبتصير أقدر على المنافسة والمضاربة. كمان بصير فكرة معقولة كتير، بس بفكركم مع مين ممكن نندمج عبد الغني بيك؟ سؤالك حلو، لذلك أنا رح وزع عليكم هلأ عروض شركات مهمة بالبلد، وهالشركات كلها حابة تندمج معنا. بقى ادرسوا لي هالعروض منيح وسجلوا ملاحظاتكم ومناقشها بالاجتماع الجاي. انتهت الجلسة هلأ. رشح الصيف مثل حد السيف. خير يا طير، شبك مبوزة؟ سهام تركيني بهمي مشان الله. شو تركيني بهمي؟ شغلت لي بالي، شو في؟ يا ستي هبطت اليوم اسهم المنظفات هبطة بنت كلب، هبطت للنص واكثر. شو هالحكي؟ هبطت للنص؟ وانت شو عملت؟ شو بيطلع بايدي اعمل؟ ايش بيطلع بايدي شيء اعمله وما عملته؟ طيب ليش هبطت؟ وشو السبب؟ قال صار في مضاربات بالسوق، قامت نزلت الاسهم بفرد نزله. و300 ألف ليرة تبعتنا شو صار فيهم؟ بدك الصراحة ولا بنت عمها؟ لا الصراحة. أنا كنت بصراحة مشتري ب700,000 ليرة أسهم ومخبي عليكي. 700,000؟ لك ولي على قامتي، ولي على قامتك يا سهام، لك أنت مو على أساس تحط 300 بس؟ شو بيعرفني؟ هذا اللي صار. قلت لحالي يا ولد ضرب ضربة محرزة، يا إما بلا لك هالشغلة من عين أصلها. لا حول ولا قوة إلا بالله. يعني قديش خسرنا؟ بعت الأسهم ب300,000 بس؟ أي بس، هذا سعرهم اليوم بالبورصة. لك ليش لحتى تبيع؟ شو كان الله جابرك إنك تبيع؟ كنت تستنى بركي بترجع الأسهم تغلى. ما بعتقد، الناس كلها صارت تبيع، الحق بإيدهم، خافوا تنزل الأسهم أكثر من هيك، لأنه البورصة مثل الدولاب بنزول، متى ما كر ما بيعود بيوقف. لك يا ربي، يا ربي منين اجتنا هالمصيبة منين؟ لا والخازوق مو هون. خازوق؟ أنا خازوق؟ الخازوق إنه أسهم اللي فتنا تبع عبد الغني بيك جوز أختك ارتفعت اليوم 30% بفرد ضربة. لك شفت شلون؟ شفت شلون؟ أنا من الأول قلت لك اشتري أسهم عند عبد الغني صهري، أنت الحق عليك، أنت ما بتسمع الكلمة. يا ريتني سمعت كلامك، بس شو فائدة الندم هلا؟ طيب ليش؟ ليش أسهم الليفة غليت كل هالقد؟ ليش؟ طبعا بدها تغلى، لأنه صار في اندماج بين مؤسسة ليفتنا تبع عبد الغني بيك ومؤسسة سيفتنا تبع مصطفى بيك، يعني الليفة والسيفة اتحدوا، مشان هيك طلعت أسهم الاثنين سوا. بدك يخرب بيت حظنا شو معتر، يعني لو كنا اشترينا أسهم بليفتنا ولا بسيفتنا شو كان صار يعني؟ خلص سهام، لا تفكري كثير وتتعبي راسك، هيك نصيبنا. بس وحياتك لعوض لك هالخسارة بأسرع وقت وبكرة بتشوفي. تعوضني؟ وشلون بقى بدك تعوضني؟ ولا يهمك، بكرة بتشوفي شلون. وينك؟ اسمع مني وفهمني مزبوط، لأنه بصراحة ما حدا عم يفهم علي إلا أنت. وباعتبارك المدير التجاري المخول مني شخصيا، بتنزل هلا على البورصة ركض وبتبيع كل الأسهم تبعنا دفعة واحدة. كلها كلها؟ كلها كلها، لا تخلي شيء. طيب عبد الغني بيك، ممكن أعرف شو السبب يا ترى؟ هلا أعمل مثل ما عم أقول لك ولا تناقش. حاضر معلم، بس هالمصاري شو أعمل فيها؟ لوين حولها؟ حولها بمعرفتك على حسابي بسويسرا على هذا الرقم. تفضل. تمر معلم. هيك ها، هلا فتح انفي وصرت اعرف شم هوا منيح. ما بقول لك لا، بس بصراحة ممدوح أنا خايفة يصير فينا مثل المرة الماضية. لا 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 لا، هالمرة الربح مضمون، أسهم العلكة رح تطلع أكيد. شو عرفك؟ في إشاعة قوية بالسوق إنه مؤسسة علكة فاتنة ناوية تندمج مع شركة المصاص والسكاكر المتحدة، وإذا هذا الاندماج تم رح ترتفع أسهم العلكة والمصاص للعلالي. يا رب، الله يسمع منك يا ممدوح ولا يخيب لنا رجاء إلهي. تفضل. احترامي سيدي. أهلين، طمني شو صار معك؟ مشي الحال معلم، كل العمليات تمت بسرعة وحسب توجيهاتكم، وهذا تحويل من مصرف بهلول ليمتد. بعت كل الأسهم؟ كلها وحسب توجيهاتكم. شو الرقم الإجمالي؟ 60 مليون دولار. مو بطالين، حلوين. وبيني وبينك الربح اللي حققته معقول تماما، لأني وقت بديت استثمر أموالي بهالبلد من سنتين كانوا 20 مليون دولار بس. يا سيدي الله يزيد ويبارك ويطعمك من خزاينه المليانة. بس عبد الغني بيك بدي أسألك سؤال، طالما حققت كل هالأرباح ليش بعتها كلها؟ معك حق تسأل هالسؤال يا برهان. أنا بالحقيقة عم فكر بمشروع أهم من هيك بكتير. آسف لفضولي معلم، بس ممكن تحطوني بالصورة؟ على عيني وراسي تكرم. شوف يا برهان، أنا معروض علي صفقة مهمة كتير وبسعر مغري، وناوي اشتري مصنع ضخم للفولاذ بألمانيا، وبدي ساهم بمشروع سكة الحديد بهامبورغ، ومشان هيك بدي منك تبعت لي المحاسب طوني حتى يدرس لي سعر المارك. يعني رح ترجعوا تستثمروا أموالكم برا؟ ايه والله هيك النية يا برهان، لأنه شو عم أقول لحالي؟ عم أقول حاجتنا بقى استثمار سنتين بهالبلد، هي ما شاء الله تنشط السوق وتحرك الاقتصاد. قل لي برهان، تحرك ولا ما تحرك؟ اتحرك معلم، لكن ما تحرك. ايه بس بدك مين يقدر؟ وأنا والله على ما أقول شهيد، ما عم منن هالبلد، ما عم هتها بفضلي عليها معاذ الله. هو صحيح أنا بذلت جهود جبارة حتى نظف جلد الشعب بليفتنا، وحركت دم الساكتين من أفراد هالوطن ولو بالعلك، بس معليش دائما كنت أقول لحالي هذا بلدنا وبتضل بلدنا أولى فينا، ونحن أصحاب الفعاليات الاقتصادية بدنا نخدم وبس. مزبوط ولا لا يا برهان؟ مزبوط ونص عبد الغني بيه. أصبح خود خود حرك تمك بهالعلكة، لأنه العلك أحيانا ضروري. مسيك.